دفتر الشروط الخاص بمزايدة إدارة واستثمار مواقف المطار التي فازت نتيجته شركة VIP لم يرضي الرئيس نبيه بري الذي استدعى المدير العام لإدارة المناقصات وطلب إليه إعادة صياغة دفتر الشروط، وهذا ما اتخذته وزارة الأشغال معلنة 4 تموز موعدا للمزايدة. وعلى الرغم من تقديم شركة VIP دعوى إلى مجلس شورى الدولة وإصدار المجلس قراراً قضى بإلغاء المزايدة المحددة في 4 تموز وإعلان دفتر شروط جديد، لم يلتزم وزير الأشغال القرار، بل أعلن فوز شركة الخرافي بعد حياكة دفتر الشروط على مقاسها. ولكن لماذا هذا التدخل من بري لإعلان فوز شركة الخرافي؟ فالأمر بسيط جداً، فما جمع ويجمع رئيس المجلس بآل الخرافي منذ زمن ليس ببسيط، فبري كويتي أيضا. بمقدار ما كان جاسم الخرافي وناصر الخرافي لبنانيين، أنا كويتي. من حق بري أن ينتمي إلى الجنسية التي يشاء، ومن حق محطته الإعلامية شبك عقود وعلاقات استثمارية بأي طرف، ولم تفتح الجديد هذا الملف من باب انتقاد العلاقات العربية. لكن وعندما تتأثر مشاريع الدولة اللبنانية بالمصالح الخاصة، هنا وجب التحرك الإعلامي كحال معظم الملفات التي تناولناها. وبري هو نفسه الذي قلد الراحل الخرافي وسام الأرز الوطني، واصفا حزنه لدى وفاته بالحزن الاستثنائي والصداقة بالصداقة التي لا تشيخ، خصوصا أن الخرافي كان أبرز ممولي قناة الأنبيان. أشكر الأخ ناصر الذي كان سباقا إلى هذا الاستثمار، إنه يصدقني لأنني أصدقه القول، ولأنه يصدق وجداني وإيماني بوطني وبأمتي، وأشكره لأنه يغامر عكس القاعدة التي تقول أن رأس المال هو جبان. ولطالما كان بري الأول في تلبية دعوات آل الخرافي في الكويت مع زوجته ووفد جمع أبرز المساهمين في تلفزيون الNBN. حفل الاستقبال المميز تخلله كلمة لصاحب الدعوة السيد ناصر الخرافي نوه فيها بدور الرئيس بري ومكانته. الرئيس بري والوفد المرافق له لبيا دعوة رجل الأعمال الكويتي الشهير رئيس مجموعة الخرافي السيد ناصر الخرافي. ويد الخرافي البيضاء بحسب الرئيس بري لطالما غلبته. في الختام أقول إن الأخ ناصر يستطيع أن يغلب السياسي على أمره. وآل الخرافي غلبوا هذه المرة شركة VIP بمساعدة بري المغلوب على أمره. ليال بو موسى، قناة الجديد.